أنا الطالبة راما محاسنة بدرس في جامعة الحسين بن طلال، تخصصي هندسة برمجيات سنة تانية. بدي أحكي عن تجربتي بمشروع جوفيتال وبشكرهم كتير على هاي التجربة. كانت تجربة استثنائية بس برضو جميلة جدا، طورت مهارات التواصل عندي بشكل كبير وعززت لغتي الإنجليزية، وتعلمت كتير بهالتجربة وتعرفنا على طلاب من جامعات تانية، وتعلمنا كيف كلنا نكون روح واحدة بفريق واحد. التجربة جدا ممتعة وأثرت فيي وبدراستي، ورح تأثر بمستقبلي العملي. وجودها بالسي في شي كتير عظيم مميز جدا، بنصح أي شخص يسجل فيها ويكون ضمن هالتجربة الرائعة. بقدم كل الشكر للاتحاد الأوروبي وبرنامج أراسموس على تمويل هذا المشروع. مرحبا، أنا أمير زريقات، طالب ماستر علم بيانات بجامعة العلوم والتكنولوجيا الأردنية. حاب أحكي عن تجربتي بجوفيتال. صراحة كانت تجربة كثير لطيفة وممتعة بنفس الوقت. تعرفت فيها على ناس من بلاد ثانية، شفت كيف فكروا كيف يتعاملوا مع مواقف معينة، تعلمت شغلات جديدة منهم. وكون الكورس كان أونلاين كان إشي مميز وفكرة حلوة، وبنصح أي حد يشارك فيه. بالآخر حاب أشكر الاتحاد الأوروبي إرازموس لدعمه من هذا الكورس. مرحبا، أنا رند آغا، طالبة ماجستير علم بيانات في جامعة العلوم والتكنولوجيا الأردنية. تجربتي مع جوفيتال كانت فريدة من نوعها. مجموعتي كانت تضم بغالبيتها تخصصات تكنولوجيا المعلومات، مما أتاح لي كسب وتبادل خبرات معهم. عرفتني على أشخاص من ثقافات أخرى، وعلمتني كيف يمكن لموقف واحد أن يحتمل أكثر من وجهة نظر. أكثر ما حمسني هو قراءتي عن ثقافات الشعوب من مصدر موثوق. أنصح الجميع أن ينضم لهذا المشروع، خصوصا المهتمين بتقوية لغتهم الإنجليزية ومهارات الاتصال لديهم وثقافتهم العامة. وفي النهاية أشكر إراسموس والاتحاد الأوروبي لإتاحة هذه الفرصة لنا. مرحبا، أنا الطالب أنس النابلسي من الجامعة الألمانية الأردنية في مادبا، بدرس هندسة كهرباء واتصالات. أنا شاركت في مشروع جوفيتال وكانت تجربتي جدا رائعة. تعرفت على ناس جديدة وصار عندي مبادئ جديدة. أكيد هاي التجربة تأثر على مستقبل الدراسي والعملي بشكل إيجابي، فأنا ترسخت عندي مبادئ التيم وورك وكيف توزع المهام بين الزملاء. أكيد بنصح زملائي بالمشاركة مثل هاي المساقات لأنها بتنمي العقل وبصير عندك experience جديد. وأكيد يعني بنصح جامعتي إنه تقوم بالتدريس بهذه الطريقة، لأنه هذا هو مستقبل التدريس. ومنصة جوفيتال كانت جدا سهلة وجدا رائعة بالاستخدام. بحب أشكر الاتحاد الأوروبي وبرنامج إرازموس، كل حدا كان قائم على هذا المشروع الرائع. شكرا كثير لكم ويعطيكم ألف عافية. السلام عليكم، أنا لوجين غزلات. بدي أحكي انطباع عن هاي التجربة بأنه كتير حبيتها وكتير عرفت أتعامل مع ثقافات رح يعني تأثر على مستقبلي، بأنه رح تخليني أعرف كيف أنحط بضغط دراسة مثلا وبنفس الوقت ضغط مسابقات، أو أنه يعني أقدر أنظم وقتي بأني أتعلم شغلات جديدة. أكيد بنصح بهاي التجربة وأوريدي حكيت لزملائي عنها. كمان إنه هاي التجربة كانت أكيد كتير ممتعة، وهاي الطريقة بالتدريس كتير جيدة. رح أحكي للاتحاد الأوروبي وإراسموس بأنه شكرا كتير لكم، وهاي التجربة كانت كتير مفيدة. أنا آية الخرشة من جامعة الطفيلة التقنية. انطباعي عن التجربة إنها فريدة ومميزة بشكل عام. الجديد كان إلي إنه أعمل أو أشتغل مع طلاب أكاديميين في دول مختلفة وجامعات مختلفة تحت إشراف أساتذة من جامعات المشاركة. رح تأثر هاي التجربة على مستقبلي الأكاديمي، إنه صار عندي صورة واضحة شو بدي أتخصص في الدراسات العليا، وهو الاتصالات الأعمال. يعني من الناحية العملية إنه أنا صرت على دراية كاملة كيف أعبر عن رأيي باللغة الإنجليزية، في عندي ثقة. العمل تحت ضغط الوقت كمان. كتير بنصح زملائي يشاركوا في دورات مماثلة لأنها حتفيدهم أكاديميا وشخصيا. بوصي بهاي الطريقة في تدريس جامعتي بشدة، لأنها بتحفز العمل الجماعي، بتساعد على تبادل المعلومات، تبادل أساليب البحث، إنجاز المهام في أسرع وقت ممكن. بشكر الاتحاد الأوروبي وبرنامج إراسموس على تمويل هذا المشروع اللي غير وجهة نظري في التعلم عن بعد. اسمي حسن طلال زعرور، بدرس علم حاسوب بجامعة الحسين بن طلال. انطباعي عن التجربة بشكل عام كان كثير مفيد وممتع بصراحة،
ومن أحلى النقاط اللي عشناها من تجربة الفريق اللي كان معنا، تعرفنا عليهم واستفدنا من خبراتهم. بنصح كل طالب يتقدم للمساق، لأنه الاستفادة صدقني راح تكون 100%. أنا الطالبة منى مطر من الجامعة الألمانية الأردنية، بدرس هندسة طبية. اليوم بدي أحكي لكم عن تجربتنا في جوفيتال وعن الإيميل اللي بعتوا لنا إياه. تجربة كانت جميلة وجديدة، حيث كان التعرف على أشخاص من ثقافات أخرى أمرا حماسيا، وعلمتنا التعامل مع العالم الخارجي، وكسرت حاجز اختلاف الثقافات، وسهلت لغة التواصل بين الطلاب. نعم، أنصح زملائي بالمشارك في مثل هذه التجربة، وأيضا أنصح في هذه الطريقة للتدريس في الجامعات، لأنها علمتنا العمل بروح الفريق. شكرا لهذه التجربة الفريدة من نوعها، وشكرا لدعم الطلاب بالأردن وبالعالم العربي. أنا الطالب عبد الرحمن قاصد عبد الحميد من جامعة الحسين، بدرس هندسة برمجيات. طبعا أنا أحد المشاركين في مسابقة تعلم التعاون الافتراضي العالمي الأول في مشروع جوفيتال. حابب أحكي شوي عن تجربتي البسيطة في هذا المشروع. انطباعي عن التجربة بشكل عام كان انطباع جيد جدا. حبيت التجربة بما فيها من أثر طيب. طبعا كيف ممكن تأثر هذه التجربة على المستقبل الدراسي والعمل؟ راح تأثر بشكل كثير كبير وإيجابي، كون صار عندي مهارات تلزمني التعامل مع ناس من ثقافات ثانية من بلدان ثانية بشكل فيرتشوال. هل تنصح باستخدام هذه الطريقة التدريسية في جامعتك ولا ماذا؟ أكيد، لأنه فيها فائدة مرجوة عظيمة. ماذا تقول الاتحاد الأوروبي وبرنامج إراسموس الذين مولوا المشروع؟ بشكرهم جدا على هذا المشروع اللي مولوا لنا إياه، وبشكر كل شخص كان قائم على هذا المشروع وعمل على إنجاحه، وبتمنى التوفيق لإلي ولكل زملائي إن شاء الله. أنا الطالبة رافل بكيرات من جامعة العلوم والتكنولوجيا الأردنية في تخصص الرياضيات. تجربة جوفيتال هي من أجمل التجارب اللي مريت فيها خلال مسيرتي الدراسية، كمان كانت الأولى من نوعها. ضافت لي كتير من خبراتي وزادت من ثقتي بنفسي، ساعدتني بإني أكسر حاجز التكلم باللغة الإنجليزية. كمان من خلالها تعرفت على أصدقاء جدد من داخل وخارج الأردن من مختلف الأعمار والتخصصات، وتعلمنا كيف يكون العمل الجماعي، وكيف كل شخص بيستفيد من خبرات الآخرين، وكيف ممكن الشخص يفيد الناس من خبراته. بنصح جميع الطلاب بأنهم يخوضوا هاي التجربة، ويا ريت لو كل الجامعات توفرها لطلابها عشان يستفيدوا. وبشكر الاتحاد الأوروبي على إتاحة هذه المساقات ودعمها للطلاب. أنا الطالب سيف قاسم، بدرس هندسة طبية في الجامعة الألمانية الأردنية. اليوم بدي أحكي لكم عن تجربتنا الرائعة مع برنامج جوفيتال. برنامج جوفيتال عبارة عن تجربة كانت جميلة، وكانت فرصة إلنا لنتعرف على ثقافات الدول الأخرى وللانفتاح على العالم أكثر فأكثر. ومن ناحية أخرى فهاي التجربة عملت على كسر حاجز الخوف لدينا، ونمت عندي حس المبادرة، وأنا من أشد الراغبين في تطبيق هذه الطريقة في مدارسنا وجامعاتنا اليوم. ونعم، أنصح الجميع بالمشاركة بها. وبالنهاية نشكر الاتحاد الأوروبي وبرنامج إراسموس على هذه التجربة الرائعة، وشكرا. أنا الطالبة نرمين أبو حسن من جامعة العلوم والتكنولوجيا الأردنية، أدرس تخصص الرياضيات. بدي أحكي عن تجربتي مع جوفيتال. جوفيتال أتاحت لي التعرف على زملاء من خارج وداخل الأردن ضمن تخصصات مختلفة. في تجربتي مع جوفيتال قدرت أكسب كتير مهارات خلتني أطور من نفسي، فكان العمل ضمن فريق واحد له أثر كبير في صقل المهارات، العمل الجماعي، والقدرة على توحيد الأهداف بما يخدم الفريق ككل. أيضا استفدت من هذه التجربة في تطوير مهاراتي اللغوية والقدرة على تبادل المعلومات بشكل منهجي ومدروس، مما سيكون لها الأثر على مستقبلي الدراسي والعملي. أنصح جميع زملائي والطلاب للمشاركة في مثل هذه التجارب، لما لها أثرها الجميل في تعزيز المهارات وبناء شخصية فعالة تعمل ضمن عمل جماعي تعاوني. والنهاية الشكر الجزيل للاتحاد الأوروبي لإتاحة مثل هذه التجربة الرائعة والممتعة، ووجود هذه المنصة التعليمية ودعمها. أنا اسمي أحمد القضاء، طالب علم حاسوب جامعة الحسين بن طلال. أول إشي بدي أحكي انطباع عن تجربة المشاركة بمشروع جوفيتال. كانت تجربة غريبة لأنه أول مرة أشارك في دورة، وإنه أتعامل مع طلاب آخرين وتبادل الآراء. وبدي أحكي كمان عن إيش راح تأثر من جانب الدراسي والعملي. الدراسي إنه تعاملت مع طلاب آخرين وتشاركت معهم الآراء،
ومن ناحية العملية إنه من ناحية إنه خبرة وشهادة تعزز السيرة المهنية لدي، وأنصح زملائي بالمشاركة. وأيضا أنصح استخدام طريقة التدريس ليعزز كل منا مهارات التواصل لي والتعرف على آراء الطلاب من جميع الجامعات. نوجه الشكر والامتنان والاحترام والتقدير للاتحاد الأوروبي وبرنامج أراسموس الذي مول هذا المشروع. أنا اسمي سبا إبراهيم الطراونة، بدرس Biomedical Engineering at German Jordan University. طبعا حابة أحكي لكم عن تجربتي بجوفيتال. كانت تجربة جديدة وفريدة من نوعها، استمتعنا كتير، وأكيد علمتنا كيف نتعامل مع العالم الخارجي وتعرفنا على ثقافات وعززت مهارة التواصل بيننا. تعلمت بجوفيتال العمل بروح الفريق، وبسبب هذا الإشي بنصح، وبسبب تجربتي فيها بنصح أصحابي وطلاب جامعتي بالمشاركة في مثل هاي المساقات اللي بتشبه جوفيتال. طبعا بحب أقدم الشكر على هاي التجربة الراقية والفريدة من نوعها، والشكر لدعم الطلاب بالأردن والوطن العربي. بحب أقدم هذا الشكر لشركة أراسموس والاتحاد الأوروبي. شكرا لكم. أنا عزام ردمان من جامعة العلوم والتكنولوجيا الأردنية. في الحقيقة كانت هذه تجربة فريدة من نوعها بالنسبة لي، واللي تعلمت فيها كثير من المهارات الجديدة اللي تتعلق بالحياة العملية وكيفية إقامة علاقات ذات طابع بناء في ظروف العمل اللي بيكون فيها تواجد لأفراد وناس من ثقافات وبيئات مختلفة. كمان هذه التجربة حيكون لها أثر إيجابي بالنسبة لمساري الأكاديمي، حيث أخطط لمواصلة دراساتي العليا في الخارج، وهناك حيكون في تواصل أكبر بناس ذوي ثقافات مختلفة. وبالنسبة لي شخصيا فأنا أشجع الطلاب أن يلتحقوا بمثل هذه الفعاليات والمؤتمرات مستقبلا، وذلك لأنها حتضيف لهم قيمة من ناحية الجانب المعرفي والسلوكي. وفي اعتقادي أنه الطريقة اللي قدم فيها هذا البرنامج ينبغي أنه تتبناه جامعاتنا المحلية، لأنه راح يسهل عملية التعليم والتواصل والتفاعل بين المشاركين في هذا المجال. وأخيرا أحب أقدم شكري للاتحاد الأوروبي ولإراسموس اللي قاموا بمثل هذه المبادرة، واللي أنا شخصيا استفدت منها كثيرا، وأتمنى أنهم يستمروا بتقديم مثل هذه الفعاليات مستقبلا.